يلا. لوين؟ وين؟ لوين؟ لوين؟ الله ساعدني. رح اتركه. ها لوين؟ شو تتركه؟ بدنا اياه. وين ما تيجي امي. تعال شو وينك؟ مثل ما حكينا، ها ما بتفتح باب الخزانة لحتى نحن نفتح الباب، مفهوم؟ ايه مفهوم. لك شو مفهوم؟ اوعى تطلع، اذا طلعت وشافتك بتزعوط وبيجيها جلطة. بعدين ما تتهموني بشي سرقه، ها؟ لك لا تخاف، بس انت لا تتحرك كثير مشان ما تطلع صوت حبيبي. روحي انت ولا يهمك، نحن مثل ما اتفقنا، بس نطالعك بننزل فيك ضرب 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 ضرب، بتصير تزعوط وتقول التوبة التوبة، ما عاد عيدها، ما عاد اجي لهون. ايوه شو رح تقول؟ التوبة. وطي صوتك ولي على حظي شو. والله شغلتكم المجانين ما بتعملها. لك اخي بتعملها ولا ما بتعملها؟ انت قبضت مصاري ولا ما قبضت؟ قبضت، بس ما تضربوني عن جد، خلوها تمثيل. لك شو عن جد يا روحي؟ نحن رح منلحمس لك لحمسه، لحمسه رح منلحمس لك، بس مو تفتح معنا. ايوه حبيبي لا تخاف، مثل ما قلت لك لحمسه رح نلحمس لك. استبينا استبينا. تصبح على خير مرت عمي. وانتوا شو عم تعملوا هون؟ نحن عم ندور على الحلقة هي تبع البرغي، البرغي تبع الحلقة. تصبحي على خير مرت عمي. تصبحي على خير امي. طفي الضوء. طيب. قاعد شرطوا حناكي من التوبة، قومي انت وياها ناموا بغرفتكم. ما بدي ما بدي، لا اخضر شيل فستان الذهب. قومي قومي انت وياها، قوموا تحركوا تحركي تحركي بسرعة. شت لا تطلعوا صوت، لا تطلعوا صوت. يلا بسرعة. بدلوا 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 بدلوا. على خير. ولا صوت. بلاش. على هناك. صارت الساعة 3 وما كان يبلش الكابوس. تأخرت، ما أنا بالعادة تتأخر لهلا. بتعرف تعال ناوب أنا وياك مناوبة، أنت ساعة وأنا ساعة، رح يطلع الصبح علينا شاي. إيه ماشي، رح أحط راسي ونام، فيقني بعد ساعة. شو تنام؟ أنا بدي نام. إيه ماني موافق. إن شاء الله عمرينك ما توافق. تلعب وز؟ بلعب وز إلي الأولية. لا، جوز ولا فرد؟ ماشي ماشي، جوز ولا فرد؟ فرد. لك أنت جوز. ماشي وأنت فرد. ماشي. كومبانيس كومبانيس. واحد، اثنين، ثلاثة. عيدها. واحد، اثنين، ثلاثة. أنا وقف. لا تقويها. لا. جاهز؟ جاهز. يمين. حذر. لا تقوي يا فرج. لا لا لا، ما رح اقوي، ما رح اقوي. خفيفة ها. إيه. لا فرج، فرج. طار. فرج، جميل. شو طلع الضوء؟ طلع الضوء، ما صرخت؟ ما صرخت. حتكونوا ما سمعتوا. شو ما سمعنا؟ لو صرخت اكيد نسمعها. طيب كوثر، روحي روحي على غرفتها، شوفي لنا شو الوضع، معقول تكون صرخت وما سمعنا؟ هلا بنشوف. نايمة بسابع نومي. طيب هذا اللي بالخزانة معقول يكون راح؟ لك شو راح؟ ما بيروح، وين بده يروح؟ طيب شلون بدنا نطلعه من غير ما تحس؟ نستنى لنا شوي بس تقوم تغسل وشها بنطلعه. الساعة 11:30 ولسه ما حدا اجى. شو صاير؟ بالناقص. عمل لك حوصة، شو فهمنا شو القصة؟ لا بتعمل لي ولا بعمل لك. طيب فوت اعمل لي قهوة. اي قوم هلا. ايوه مو 20 مرة بدنا نحكي الكلمة. حقا بدري. حيوان قطبي من حرفين، دب. ماما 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 قومي قومي، حاجتك نوم، صارت الساعة 12. يا لطيف، من زمان ما نمت النومة أنا. إن شاء الله نوم العوافي، ما شفتي منامات؟ لا الحمد لله، اليوم نمت نومة هنية، فهمان الدكتور. تفطري؟ بفطر، بس جيبي لي الفطور لهون. اتركيني بالتخت مبسوطة. فاقت فاقت. منيح، خليها تطلع تفطر مشان نطلع الرجال من الخزانة. طلعوا الرجال، أنا بدي آخذ لها الفطور لجوا، مبسوطة على التخت. العمل على المشكلة والعمل مرتي. طب وينك أنت؟ روحي شقي على الرجال، خلينا نشوف شو صار بحالته. ما بروح، هلا بتشتلق علي. فوتي مع مرتي، فوتي. قومي قومي كوثر. يلا اطلعي لعند بسرعة وتحركوا. عيب. جميل، خلينا نتصل بالدكتور زياد نخبره شو صار معنا. اتصل. آلي؟ مرت عمي، مرت عمي. ايه صباح الخير. صباح النور. شلونك اليوم؟ ان شاء الله احسن. شو هالسؤال؟ شو شايفتيني مريضة؟ لا مين قال هيك، لا سمح الله، بس يعني ان شاء الله ارتحتي بالنومة؟ ارتحت. خير مرت عمي؟ انت شو عم تعملي هون؟ انا عم دور على البرغي تبع الحلق. مين طلعت على الحمام؟ اطلع. وينك؟ وينك؟ تعال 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 تعال، حاطينه بالخزانة نحن. ايه صباح الخير. صباح الخير يا مرت عمي. يلا بسرعة. بسرعة بسرعة. تعي حبيبتي بسينة بنلاقي، لا تخافي. ماما شو بتحبي تفطري؟ ما بعرف، وجع على بالي، بدي ارجع نام انا. مرت عمي. لك شو عم تعملوا هون؟ عم ندور على البرغي. ريدة فراغي. جيب قتله الكبر. يا وشي تعبان يا كبر، ما بعرف، رجع نام شوية. شيل الصاعد زمان، ما في أحلى من النوم. آخ لذ النوم. مشى. هذا شو؟ وين رايح؟ الرجال دايخ طول الليل وهو قاعد بالخزانة، قال بده فنجان قهوة. هلا بده يشرب قهوة بالخزانة؟ قال مشان يصحصح. يا اخي وين اسوي له؟ اجى الدكتور، اجى الدكتور. أهلين، شو القصة؟ ليش بعثتوا وراي؟ ما نفعت الوصفة تبعي معك؟ الليلة ما اجاها كوابيس. أنا كنت متوقع هالشيء. يعني دكتور تخلصت من الكوابيس؟ لا، هي هدنة بين أناها الأعلى وأناها الأسفل. وقوفكم حولها وتعاضدكم معها خلى أناها الأعلى يشعر أنه هو محاصر، وبالتالي يكمل، بس قابل للانفجار بأي لحظة. وينك دكتور؟ نحن من ورا راس الفلسفة صرنا بياعين بطيخ. حبيبي بقى احكي اللي بدك اياه بالمختصر وبلاها هالدويخة تبع الأنا الأعلى والأنا الأسفل. لابد من الصدمة. دكتور طيب قلنا كيف بدنا نقنعها تطلع من الغرفة مشان نطلع الرجال؟ الرجال ما راح يخف وزنه، لذلك ادفعوا له قرشين زيادة وانتهينا. ما بدي تضغطوا عليها، بعدين بتحس بالموضوع وبتفشل الخطة كلها. جميل. لك شو بكي؟ شو في؟ شو القصة؟ قال بده سندويشة صودا وكازوزة بيضة ميت من الجوع. ولي شو قضية؟ هلا بنبعت بنجيب له. امي ما عم تنتبهي؟ لا رايحة بسابع نومي. ايه وانا رايح، ابقى خبروني كل شيء بالتفصيل. يعطيك العافية دكتور. لك شو صار بالقهوة؟ يا الله. اطلع لا اطلع، خليني خليني لا تطلع لا تطلع. هلا اطلع. قعدت بالصالون؟ قعدت؟ أنا ما عاد أقدر أكثر من هيك. إيه طبيعي ما رح تقدر، معلش تحمل الشغلة بدها هيك. هيك بتحمل، بس الشغلة الثانية كيف بدي أتحملها؟ كيف بدك تتحملها؟ ليش لحتى تخلع صندوق كازوز؟ شو بدك كان يموت من الجوع بهالزنزانة؟ معلش تحمل، ما في غير هالحل. معناها بدي فروج بروستيد. لك شو بدك بالبروستيد؟ صرت اكل 4 سندويشات سودا. صار لي 16 ساعة واقف على عصب رجلي، بذلت مجهود كبير، لازم اكل. ولك شو بدك بالاكل هلا؟ بتكون بمصيبة، بتصير بتنتن. اجت اجت. لك حل. السلام عليكم. وعليكم السلام. لك شو عم تعملوا هون انت ويانا؟ ما لقيته للبرغي. ريضة براغي. حاططها وين؟ حاططها وين؟ حاططها؟ لا هون. على الكبر عبر. ليك ليك. ابو كيروز. اهلين استاذ محروس. المدام اجت على مكتبها ولا لسه؟ ولا لسه. يقوم من عندك قوم. لك انا خرطوش تفرط تبعاتك كلياتهم. فوت إلا محروس بده يشوفك، بده يختم وراء الحديد. ليش صاروا يعملوا من الحديد ورقة؟ وراء صفقة الحديد، فزكتك هي ما تبطلها؟ ابوك يا العلم عم يعملوا من الحديد ورقة بهالايام. علقتي اطلعي فوت فوت. مدام محروس بدي اشوفك. محروس؟ الا اليوم عطلة، مو جاي على بالي اشتغل. تع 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 تع. ما قال لك شو بده مني؟ على قوله بده يختم وراء الحديد. فوت على اوضتي، بتفتح درج الكومودينا بتلاقي فيها مفاتيح، بتعطيها إياها، بتقول له الختم بدرج النصاني بالمكتب عندي، لا تبحبش بدرج. ما حبحبش. روح. ولك اطلعي اطلع البلع شيتك، وليك خصلات شعري. انا ونص قالت لي بالنص، انا ونص. بالنص، ايوه بالنص. قالت لي لا تبحبش لا تبحبش. يخرب بيتك. بحبشت. لا ما بحبشت. العمى شبو. يا لطيف على هالبني آدم شو مغطى بقشة، مو رايحة غير على هالمسكين اللي صار له 40 سنة عم يتأمل. أبوك الحب. لك شبك؟ خرطوش بردك ما في شيء. خود رجع الختم للمدام. ما بدي. كملت معنا جن ابو كيروز. شو؟ شو شو ما شو شيء. فهمني شو في؟ بدي احكي بدي احكي شو شفت لو بدي اخسر الكندشة. شو شفت؟ ما لك شو شفت؟ مرت عمي. نعم. شو رايك تقومي معي على المطبخ تعلميني شلون بيساوي المقلوبة؟ اليوم عطلة مالي مزاج اشتغل. طيب لا تشتغلي انت، بس قولي لنا كيف ونحن بنشتغل. انتوا التنتين روحوا من خلقتي. قومي. العمل هلا شو بدنا نساوي؟ شو بعرفني، هلا يجوا جميل وفرج يحلوا الموضوع. ضروري هن الاثنين يروحوا يجيبوا الفروج. الله لا يوفقك يا دكتور زياد. كذاب. ام جميل صرميتها اشرف من دهن اللي خلفك. روح شوف بعينك. راح شوف بعيني ويا ويلك. خليه يشوف بعينه وينشري. شوفي يا ابو ياسر، شوفي. ما في شيء، ما في شيء. شوفي يا ابو كيروز، ما في شيء. شوفي ابو ياسر، شو وراك؟ ليش فايت؟ وين؟ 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 فضحنا ابو ياسر. زبطت الصدمة. لك مثل اللوح واقف، اخر معه كنت لابو ياسر اقتله. ايه عملي حالك ما بتعرفي. لا بعرف، بس اول مرة بيجي بالنهار، بعدين مو هذا اللي له بالعادة يجي. اخص يا عيب الشوم، 40 سنة وانت عم تدبري لي حجج، 40 سنة وانا عم بستنى، بس يا عيب الشوم. واقف عم تضحك مع ابوك يا رجولة، مو مثلك شنطة الحفانة. شوفي لقينا البرغي بوسينة، لقيناه ماما. حطوا الشارع.